احسن وابن وجبة وغير ب10 دراهم. كلشي كبر، ما تصعبوهاش على بنادم، وشبعانه معادن وفيتامينات ودهون صحية و120 غرام ديال البروتين. نحتاجو نص كيلو ديال السردين الهبره و la chapelure، راه خبز مطحون ما تدهشرش، ومطيشه وجوج معالق ديال الروز يكون عادي حيت دغيا كيطيب. ودابا طحن، حط سريدلات، حاول يكون جديد باش العضلة تطلع جديده. ورك دابا على المسمار، ها هي معلكه. chapelure، جوج معالق ديال الروز، تحميره، قزبور حبوب، خرقوم، بزار، كمون، وخلخل القضيه، اربعة تومات، قزبور، قرد، حك حك، خلط، جلط، كور، ها هي طلعات، حك حك، وحط لي الوجبة اللي كتمشي مكسيريه للعضله وشاعله la sirène وحارقه ال péage د الكبده، باغا دوز direct لل muscle. فليفله حاره، سد، حل، ها هي، يلا.